السلام وقت، تحياتي الرجال، هانيا كلشي مزيان، المالي على الغزلان، تحياتي ليكم. بغينا نفرحوا كلشي الدراري وكلشي يتولع، ولكن باقي الخير ان شاء الله. المهم جوج دراري اللي ربحوا معنا، الدراري جوج ديال الكوبلات، الاخ عبد النور من الديار الايطالية غنصيفطوها ليه ان شاء الله، غنديوها للطاكسي دابا باش نحطوها له تماك، يتعرض لها ولد خالو. المهم من بديت باش تعرفوا بان الاخ عبد النور في الديار الايطالية راه من الخميسات، تحياتي للناس خميسات. حاجة اخرى، الصديق الرحماني ودعين عوده، قريب حدايا معايا الصديق، هو معايا نيت اللي غيديها له ان شاء الله. تحياتي اخويا ومبروك عليكم وبالصحه والراحة. والله ما كرهنا زعما نفرحوكم باحسن السلالات وحق الله الدراري، ومازال ان شاء الله غيكونوا لعيبات في السوق، نبقى تقريبا كل سوق نبقى نعطيو الوليد زويون شي كوبله زويونه ان شاء الله يتولع بها، سوا سيفيانو سوا اللي كان، سوا voyageur سوا عبد الله. المهم علاش هاوتو ان شاء الله. وحاجه اخرى، تحياتي لكم، كنشكركم بزاف وحق الله الدراري على الدعم ديالكم ولا كاع اللي درتو معنا، سوا قلتو الخايب سوا قلتو الزوين، تحياتي لكم وحق الله. والحمد لله من نهار زعما من اول فيديو في قناة ما عمر شفنا شي كلمة خايبة ولا شفنا العيبات قالوا لنا الدراري ها انت خويا ما ديرش هادي دير هادي قري هادي، المهم ودرنا بالراي ديالهم وداكشي. راه ضروري شي حويجات كتشوفهم نتوما ما كنشوفهمش انايا، عاوتاني شي حويجات كنشوفهم انا ما كتشوفوهمش تما، وهنا كنبقاو مع السهل الممتنع، يعني كندريفتي وصافي. والمهم وحنا راه حنا مولعين معاكم الاخوان، تحياتي ليكم سواء هنا في المغرب سواء برا سواء فيما كنتو الدراري، ونتمناو كلشي يكون على خير وبخير. وتحياتي لهاد الشيوه هادي اللي رحمنا بها الله سبحانه وتعالى، ان شاء الله ترجع عنا بالمنفعه، وكيف ما ديما الله يرحم الناس ديال اسفل الاخوان والله يعوض من ضاع. تحياتي ليكم وتحية الدراوش، وديما تولع بلا ما تخلع، تخلعتي اش غدير؟ غطفي الضو. تحياتي الدراري، حنا الدين. المهم الدريري الصديق عبد الله الرحمن اخوتي مبروك عليه، حنا دايرين له الكوبله ديالو نصيفطوه ليه في transport ان شاء الله. ويبقى لنا الصديق ولد خميسات هو اللي باقي لينا غدا ان شاء الله. درت مع السبت الدري تيكون قاري. تحياتي لكم الدراري. وحاجه اخرى، رانا حيدت الحمام اخوتي، بعد شي بياسات باقي شي بياسات ان شاء الله، حتى نقادو السجينه ان شاء الله، السجينه ديال الاحلام. واللي خصو الاقفاص راه كاينين الدراري، غيجيو اقفاص quantité كبيرة ان شاء الله. راه المعمل صدق الصديق ديالي ولد العائلة هو اللي تيصايبهم، حنا غنريقلو معاكم الدراري. تحياتي لكم كاملين ومرحبا بالجميع الدراري، وبقاو معنا على القرص حتى نوجدوا لكم ان شاء الله اللوف، وغادي تشوفوا داكشي كي داير هربان. يا سلام، تحياتي لكم بالصحة والراحة اخويا عبد الله. عربي خويا، هاي الامانة ها هي وصلات، ها نعاودها الطاكسيات، ها هي اخويا الامانة راه وصلات. الله يحفظك اخويا الرجولة، تحياتي خويا العربي. احنا هابطين دابا للدار، ها عين عوده العز بيك اخويا الرجولة. غنوصل للدار ان شاء الله وندير لهم شي فيديو. ها هي اخويا العربي، ها هي الجوجه، الله يحفظك، ها انت زوينة تبارك الله. تحياتي الاخوان، هاي اليوم الحد السواني الله يبارك، احنا مع الاخ مروان نديو الكوبله نوصلوا للاخ عبد النور الديار الايطالية، نصيفطوا له الخميسات ان شاء الله. تحياتي الزو ديالنا الاخوان، هاي خويا ابراهيم تحياتي، الله يكبر بك. وهذا الاخوان صفيه الصحاب، انا تحياتي اخوان، هاي الكوبله ان شاء الله غادي نبيعو خاص شي تصباو مروان. احنا غادي نمشي للاخ عبد النور ديال الايطالية ونسخر ليه فيهم. تحياتي الاخ زكي تا هو الوجدي. وحاليا الدراري رانا حابسين، مشينا حيت الحمام تقريبا نقول كامل، باقا تكون واحد القنبوله اللي مليحة. كاين الكيجان غيكونوا الاقفاص بجميع القياسات بجميع الكاليتيات، شي غيتزور. وكما درنا تحياتي للدراوش ماشي فابور، فهمتيني، بثمنهم اللي عليا انا كما قلت لكم وصلهم ال transport. صيفط لك اخويا امانتك. تحياتي لكم بزاف خوتي، توصلوا وانا معاكم. الله يسخر الامور وديال الولاعه. حنا خوتي باش تشوفوا الناس مخشيه حدا وليداتهم في الشتا والبرد، وحنا الدنيا هانيه في خاطر مولوع ما نعاودو هضره. كلشي ديال الله وتحياتي لكم، حنا معاكم الدراري. تحياتي. وحنا خي مقبيل وحنا مخبيين في القهيوه وحق الله السوانيه، وصدقنا حطينا موطور وتستنا شي شتا غنوليو عاوتاني، راكو عارفين الوقت خايبة. حنا يلا دي الاخ عبد النور وعادي خاطر الولاعه ما تخممش. حنا نشدو طاكسي ان شاء الله، نهبطو الطاكسي ديال الخميسات، صيفطوا له الامانة، نصوروا له الطاكسي وكلشي. الدري تيتسناو دخالو تا هو في خميسات، برمجنا هاد السيمانة، اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا. وغادي معايا الصديق مراد تا هو، نمشيو نزروه معانا ونقضيو له الغرض ونرجعو ان شاء الله. اللهم يسر. تحياتي. وحنا خوتي وصلنا قربنا للمحطه يا توكل بعدين خدتوني. انا الدراري شي طيحوا بياسات هنا، الدراري غابرين شي لوينات شي كذا، نطلقوا عينينا شنو كاين. بداو راه كاين ربي يصلى راه حمر، فكرنا في الهندي. واش خمسة شي بياسه من باقي هنا شي طيحوا ولا شحال مرة تلقاهم الدراري. لا دن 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 حتى حدا لا كاع هما جاو مساكن فيهم الجوع. والله ما عندناش شي مول الماكلة، ناخذ لهم شوية ديال التخلاطه وكذا، نشقاهم في البريد. هادشي لكم الرجال، نمشيو نحطو البياسه لخونا عبد النور. تحياتي لك. انت اخي عبد النور الكواليس، اللهم يسر. واخونا مراد تحياتي. تحياتي خوتي. انا تاهو دراري تحياتي. انا حطينا الامانة لهم ليها. يلا مشينا خويا مراد، يلا خاص شي وكذا، ولكن عادي بخاطر خونا عبد النور وبخاطر الدراري المتشبعين وبخاطر الولاعه من الاخر. تحياتي لكم الرجال. خويا حبيبي، المهم الرجال تحياتي لكم. حنا راه قضينا غرض مع الدراري اللي ربحوا معانا دوك جوج كوبلات. الاولى راه مشات عند الصديق عبد الله الرحمن عين عوده، تحياتي لك اخي، تحية الناس عين عوده ولاد حومة خويا سمير، وتحياتي للاخ عبد النور وناس خميسات الناس الملاح. اللهم يسر اخويا. الدراري راه في غربه ومولع، الله يسخر ليه. حاجة اخرى الدراري رانا حابسين الحمام، راه حيت بزاف ديال البياس، راه كاينين بياسات غنلوحهم ان شاء الله في فيديو جديد، وكاينه شي مفاجاة زويونه. وبالنسبة خوكم عرب راه دار شركة ديال الاقفاص، راه غتشبك اقفاص ديال الطاولة ديال السلك ديال العالم الفيصان ديال السجاني، كلشي غيكون ان شاء الله الدراري. تحياتي لكم، بقاو معنا على القرصه الدراري، واخا غبرنا عليكم وحق الله لظروف خاصة، وراه كما قلت لكم راه نقص الحمام بزايد بزايد، خلينا كما تيقولوا la base de données، la base de données ديالنا هي اللي خلينا باش كما تنقولوا العكاكس ديال السجن هما اللي خلينا، وكاين الخير. تحياتي لكم الرجال، نتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله. بقاو على القرص، كاين جديد وكاين شي حاجة صداع الراس، غنتولعوا كاملين. تحية للدراوس، وديما تولع بلا ما تخلع، تخلع شي طفي الضو. وانا خوتي هكاك وشداتنا الشواليه، خيرة الله سبحانه وتعالى، الله يرحمنا، ماشي مشكل، خاطر الولاعه. مرحبا، تحياتي لكم الخوت، وبقاو معنا. كاين الهربه وكاين الخلعة، كاين والله يرحمنا ولا يعطينا على قد النفع.